أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تختی نمبر ششم مشق حركات وتنوين همزة زبر أ با زبر با دال دو زبر دن أبدا همزة زبر أ حا زبر ح دال دو پیش دن أحد همزة زبر أ خا زبر خا ذال زبر ذا أخذ همزة زبر أ ذال زير ذي نون زبرنا أذين همزة زبر أ ميم زبر ما را زبر را أمر همزة زبر أ نون ألف زبرنا أنا با زبر با خا زير خي لام زبر لا بخيلة با زبر با را زبر را را زبر را تا دو زير تن بررة جيم زبرجة عين زبرعة لام زبرلة جعل جيم زبرجة ميم زبرمة عين زبرعة جمع حا زبرحة سين زبرسة دال زبردة حسد حا زبرحة شين زبرشة را زبر حشرة خا زبرخة شين زيرشي يا زبرية خاشية خا زبرخة لام زبرلة قاف زبرقة خلق خا پیشخو لام زيرلي قاف زبرقة خلق ذال زبر ذا كاف زبرك را زبر ذكر را زبر فا زبر فا عين زبرعة رفع را زبر قاف زبرقة با زبر با تا دو زير تن رقبة سين پیش سو را پیش رو را دو پیش رون سرور سين زبرسة فا زبر فا را زبر را تا دو زير تن سفرة صاد فيش صو
حا پیش حو فا دو زبر فن صحفا واو زبر و سين زبر س طا دو زبر طن وسطا طا زبر طا با زبر با قاف دو زير قن طبق طا زبر طا با زبر با قاف دو زبر قن طبقا طا پیش طو واو دو زبر ون طوا عين زبر ع با زبر با سين زبر س عبس عين زبر ع دال زبر د لام زبر ل عدل عين زبر ع لام زبر ل قاف دو زير قن علق عين زبر ع ميم زبر م دال دو زير دين عمد عين زرعي نون زبرنا بعد زبربا عنبا